بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يرحم شهدانا، يشفي جراحنا. الليلة جينا ميديا ده دايرين ندو رسالة بالذات جيش السوداني. ما عندنا شغلة بدعم السريع. دعم السريع ده عدونا ونطرطو وبعرفينا وعارف مننا تماما نحن منو ذاته، لكن نحن على شرط عندنا مع الجيش السوداني. يا جيش، انتو الناس بيشغلوا 3 يوم في كردفان ده، طيارة ما تقدر تمشي. ده انتوا داير تحكموا الدولة ده كيف؟ ها؟ داير دولة ده تحرروا من الأوساخ ده كيف ذاته؟ هو يا جيش، اركبوا عديل، يداوسوا زي الناس، كلنا نمشي بطريق واحد. لا لا، انت ترتكز لك جنب البيوت تقول لنا ان احنا جيش مسلحين، ما في حاجه زي ده. جيش الدوله ده فقط للقتال. قاعد ذات لبست عشان تموت، ها؟ شنو يعني؟ الناس راسه قاعد في هوي ولسه ابسمي، ما منطقه ما محرر، ما في ذاته طيارة ما تقدر تجو، طيارة ساكت ما تقدر تدخلوا انتوا. ده شغلة شنو ده؟ او يا جيش هوي، لو دار تمشوا عديل لا امشوا عديل، ما دار تمشوا عديل لا وبيت بتاعكم ده تاني كله يهوش في هزار، اعمل حسابكم هاي. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يرحم شهدانا ويشفي جرحانا. هم السابقون ونحن اللاحقون. أنا ما عندنا كلام كتير نتكلمه، كلامنا واضح وصريح. طيب، أنت عندك آليات، كل أنواع الأسلحة، وعندك مسيرات، وعندك أي حاجة من هنا له ها أم قول ساكت ده حرروه ما تقدر توصل ده، ها؟ أنت داير تحكم بلد كيف؟ داير تحكم بياتو كيفية ذاته؟ وقوات الشعب المسلح ده حاجة زي ده ايه؟ حاجة ده ايه؟ عليهم ناس وطنيين، ها؟ انت كان لبست كاجي ده في نهاية تموت، ده تموت بس، فهمت؟ انا دايرين نطلعوا وطن ده برا الامان، لكن كلنا شهداء في تيت التراب ده، عرفت؟ ما نقبله حقارة في جو الوطن، ها؟ انا في نهاية ده، ها؟ شهداء ابطال ده انا في الكردفان ولا في الجيلي ولا في الشرق ولا في الوين ده، اي منطقه انا قاعد ده ما حررنا ما في، ولا ده انا ابطال ده ما في، فهمت؟ ارقبوا عديل، وطن ده نحرره. الفوق. وطن ده نحرره.